السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصلى الله على خير خلقه كله أجمعين. أما بعد، رئيس الحفل الموقر وحضرات الحكم وزملاء الأعزة، سادتي وزملائي، إني أريد أن أبين أمامكم في هذه الحفلة فضيلة العلم وأهميته، فأنتم تشجعونني وتسمعون كلامي رغبة وشوقا. يا أحبائي، إن العلم نعمة كبيرة من الله تعالى، وهو إنعام عظيم، وهو عطية ثمينة، وهو تحفة غالية يعطيها الله تبارك وتعالى عباده المخلصين، عباده المتقين. إن العلم ذريعة قوية يميز بها الإنسان بين الخير والشر، يميز بها بين الصلاح والفساد، يميز بها بين الحسنات والسيئات، يميز بها بين الفضائل والرذائل، يميز بها بين الحيوانية والإنسانية. إن العلم وهو سبب قوي للإيمان بالله، سبب قوي لإدراك وحدانيته تعالى. إنه يحث الإنسان على الأخلاق الفاضلة، يحث على المكارم العالية، يحث على الأوصاف الجميلة، يحث على الحياة الفاضلة. إن العلم يمنع الإنسان من الرذائل والخسائس، إنه ينور العقول ويزين النفوس، إنه يفرق بين الحق والباطل، إنه يفرق بين الإيمان والكفر، إنه يهدي الناس إلى الحق ويمنع من الضلالة والجهالة. يا أحبائي، إن هذا العلم له أهمية كبيرة، أهميتها تتضح بأن الله تبارك وتعالى أنزل أول وحي للكتاب المقدس وهو يشتمل على العلم، فيقول الله تعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. وقال في موضع آخر: الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان، والعالم والجاهل لا يستويان، قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ والله تبارك وتعالى يرفع الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والعلماء الذين يعرفون الله حق معرفته ويخشون أشد خشية، إنما يخشى الله من عباده العلماء. أنا أكتفي بهذه الكلمات.